السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سي الحاج، كي داير؟ بخير، في امان الله. المهم سي الحاج، السلعة ديالك راهي كملت، في امان الله. انت سي الحاج، هادو هما البيبان، فيهم الفوق وفيهم ديال التحت، فيهم سينتا كريستال والاخرين نشان. هما سي الحاج، راه كملت داكشي، اللهم بارك، في امان الله. مجورة هما سي الحاج، هادو ديال الفيصان ديالهم. الصنادق سي الحاج هما هادو ديال التحت، غيكون فيه هاد البيبان اللي غتجي فوق رخامه. هذا الشيء هو اللي حداه الثلاجه، حدا هذا نيت في نفس الوقت. كاين هذاك ديال البوطه الماء سخون، وهذا تيتما ان شاء الله ويتمونطا ويتجمع. البيبان ديالو راه هما هادو جوج بيبان. les étagères هما، انت السي الحاج، les étagères هما هادو. باقي واحد لواحد السي الحاج، هو راه كاين الفوق ليه، باقي ما مونطيش، داك كبير اللي حدا ديال البوطه السخون، راه هو الفوق ليه. وكاين هذا حتى هو اللي فيه ثلاث البيبان الفوق. وكاين هذا من طبيعة الحال اللي فوق من الثلاجة، هذا اللي فوق من الثلاجة هو هذا. المهم داكشي تبارك الله راه طلع زوين كامل. هنا راه بلاصة les étagères. المهم ان شاء الله سي الحاج، راه نقدروا ان شاء الله نهار الجمعة ان شاء الله نجيو ان شاء الله نبداو المونتاج في هذاك الشيء ان شاء الله الرحمن الرحيم، ان شاء الله يا ربي. صافي ان شاء الله، يلا السلام عليكم سي الحاج.